أثارت مشاركة الفنانة الإماراتية أحلام بمهرجان جرش للثقافة والفنون بالأردن الجدل أذلك بعد ظهورها وهي داخل طائرة عسكرية تنقلها إلى مدينة البتراء جنوب البلاد من أجل الترويج للسياحة، وردا منها على الضجة الكبيرة التي خلفتها. نشرت أحلام عبر حسابها الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي تويتر تغريدة أكدت من خلالها أنها من استأجرت الطائرة العسكرية، مشيرة إلى أن هذه ليست المرة الأولى التي تستأجر فيها طائرة عسكرية. وعبرت النجمة أحلام عن سعادتها الكبيرة بتواجدها في بلدها الثاني الأردن، لا تعادلها سعادة حتى وإن طلب منها أن تذهب إلى البتراء سيرا على الأقدام ستفعل، وكشفت أنها ستعود لهذه المنطقة مرة أخرى من أجل تصوير الكليب الخاص بألبومها القادم، موجهة الشكر لمن ساندها في هذا الأمر.